لو بدأت تسمع صوت غريب من الجير أو بقيت تحس إن نقلات الجير تقيلة ومش بتدخل بسهولة أو العربية بتطلع من الغيار لوحدها وهي ماشية، فما تستعجلش وتقول إن الجير انتهى، لأن في مشاكل كتير ممكن تحصل بسبب أجزاء مرتبطة بالجير العادي زي الكلاتش أو الديسك أو بلية الكلاتش. والأخطر إن تجاهل العلامات دي ممكن يحول عطل بسيط لإصلاح مكلف جدا. لكن إيه هي العلامات اللي بتدل إن عندك مشكلة في الجير العادي؟ وإزاي تفرق بين عطل الجير نفسه وبين مشكلة في طقم الكلتش؟ وإيه الأسباب اللي تخلي الجير يطلع من الغيار أو تسمع منه أصوات غريبة؟ خلينا نفهم الموضوع من البداية. السلام عليكم ورحمة الله. في الحلقة دي هنعرف مكونات الجير العادي وإزاي بيشتغل، وأهم 5 علامات بتدل على وجود مشكلة فيه، وهنعرف إمتى يكون العطل من الجير نفسه وإمتى يكون من الأجزاء المرتبطة بيه. الجير العادي من الأنظمة اللي بتتميز بالقوة والبساطة مقارنة ببعض أنواع الجير الحديثة، لكن مع الاستخدام الطويل أو الإهمال في الصيانة أو بسبب الاستخدام الغلط للعربية ممكن تظهر بعض المشاكل. وكتير من الناس أول ما يسمع صوت أو يحس بصعوبة في النقلات بيعتقد إن الجير نفسه تلف، لكن الحقيقة إن السبب ممكن يكون في أجزاء تانية زي قرص الكلتش أو الديسك أو بلية الكلتش أو حتى نقص زيت الجير. علشان كده لازم نفهم الأول الجير العادي بيتكون من إيه. الجير العادي بيعتمد على مجموعة أجزاء بتشتغل مع بعض علشان تنقل قوة المحرك للإطارات، وأول جزء هو دواسة الكلتش. لما تدوس على دواسة الكلتش فأنت بتفصل الاتصال بين المحرك والجير بشكل مؤقت، وده بيسمح لك تغير النقلات بدون ما يحصل احتكاك أو ضرر في التروس. بعد كده عندنا قرص الكلتش. قرص الكلتش هو الجزء اللي بينقل قوة المحرك للجير عن طريق مادة احتكاك موجودة عليه، ومع مرور الوقت مادة الاحتكاك دي بتتآكل، وده ممكن يسبب مشاكل زي ضعف السحب أو إن الكلتش يفلت. الجزء الثالث هو الديسك. الديسك بيضغط على قرص الكلتش علشان يثبت الاتصال بين المحرك والجير أثناء الحركة، ولو حصل ضعف أو تلف في الديسك ممكن تظهر مشاكل في النقل أو اهتزاز أثناء التحرك. أما بلية الكلتش أو فحمة الكلتش فهي الجزء المسؤول عن فصل المحرك عن الجير وقت تغيير النقلات. لما تدوس على دواسة الكلتش البلية بتتحرك وتضغط على صوابع الديسك، وده بيؤدي لفصل الاتصال بين المحرك والجير بشكل مؤقت. وبعد ما ترفع رجلك من على دواسة الكلتش بترجع البلية لوضعها الطبيعي ويرجع نقل القوة من المحرك للجير. وعندنا كمان الحدافة أو الفلاي ويل، وهي قرص تقيل متصل بالمحرك وبتشتغل مع الديسك وقرص الكلتش علشان تنقل القوة بشكل ثابت. وأخيرا تروس الجير، كل ترس ليه حجم مختلف، فالتروس الكبيرة بتدي العربية عزم أكبر عند السرعات المنخفضة، أما التروس الأصغر فبتساعدها توصل لسرعات أعلى. وبعد ما عرفنا مكونات الجير العادي وإزاي كل جزء فيه بيشتغل، تعالوا نشوف أهم العلامات اللي بتدل على وجود مشكلة فيه. وأول علامة هي إنك تسمع أصوات غريبة من الجير. لو بدأت تسمع أي صوت غير طبيعي من الجير لازم تاخد بالك، وفي حالات كتير بيكون السبب مجرد نقص زيت الجير، لأن الزيت مسؤول عن تشحيم التروس وتقليل الاحتكاك بينها. ولو مستوى الزيت منخفض أو الزيت حالته سيئة ممكن تبدأ تسمع أصوات واضحة من داخل الجير. لكن مهم جدا تعرف إن مش كل صوت مصدره الجير، وأحيانا بيكون الصوت جاي من الكبالن أو الديفرنس أو عمود الكردان. علشان كده التشخيص الصحيح مهم قبل تغيير أي قطعة. تاني علامة صوت طحن أثناء النقل أو التعشيق. صوت الطحن من العلامات اللي ما ينفعش تتجاهلها، لأنه ممكن يدل على وجود تآكل في أسنان التروس أو مشكلة في أجزاء التعشيق داخل الجير. ولو التروس ما بتعشقش كويس بيحصل احتكاك قوي بينها، ومع الوقت ممكن يزيد الضرر. والاستمرار في القيادة مع صوت الطحن ممكن يحول إصلاح بسيط لعمرة جير كاملة. ثالث علامة الجير يطلع من الغيار ويرجع للنيوترال لوحده، يعني تكون ماشي على نقلة معينة وفجأة عصاية الجير ترجع للنيوترال، وده ممكن يحصل بسبب أكتر
أكتر من سبب. ممكن يكون بسبب مشكلة في الوصلات بين عصاية الجير والجير نفسه، ولو الوصلات فيها تآكل أو ارتخاء النقلة ما بتمسكش كويس. وفي بعض الحالات بيكون السبب تلف جزء داخل الجير مسؤول عن تعشيق التروس، ولو حصل فيه تآكل أو تلف هتلاقي النقلة ما بقتش تدخل أو تمسك كويس. كمان ممكن يكون السبب ضعف أو كسر في السوستة الداخلية الخاصة بتثبيت النقلات. رابع علامة صعوبة تغيير النقلات. لو لقيت إنك محتاج قوة أكبر علشان تدخل النقلات فدي علامة لازم تاخد بالك منها. ولو المشكلة موجودة حتى والعربية مطفية فغالبا بيكون السبب في الوصلات أو أجزاء داخلية في الجير. أما لو النقلات صعبة والمحرك شغال فهنا لازم تفحص نظام الكلتش، لأن لو الكلتش ما بيفصلش بالكامل هتلاقي النقلات بتدخل بصعوبة. وبرضه ممكن يكون السبب نقص زيت الجير أو وجود مشكلة في الديسك أو قرص الكلتش أو بلية الكلتش. خامس علامة الجير يعلق على نقلة معينة، يعني تلاقي عصاية الجير مش راضية تتحرك من وضع معين، والسبب ممكن يكون نقص زيت الجير أو استخدام زيت غير مناسب. وأحيانا بيكون السبب من نظام الكلتش زي وجود مشكلة في الكابل أو النظام الهيدروليكي، ولو الكابل ما بيتحركش بالشكل الصحيح مش هيفصل الكلتش بالكامل، وساعتها هتلاقي النقلة بقت بتدخل بصعوبة. ومع مرور الوقت ممكن يتأثر بسبب الصدى أو الأوساخ أو الاستخدام الطويل. طيب إيه اللي ممكن يحصل لو اتجاهلت مشاكل الجير؟ المشاكل البسيطة ممكن تكبر وتسبب تلف أكبر، وصوت بسيط ممكن يكون أول علامة على تآكل التروس، وصعوبة النقل ممكن تسبب تلف في أجزاء تانية داخل الجير، ومشكلة بسيطة في الكلتش ممكن تأثر على الديسك وقرص الكلتش والبلية. علشان كده التشخيص المبكر بيوفر عليك تكلفة كبيرة. طيب إزاي تعرف مصدر المشكلة؟ علشان توصل للسبب الحقيقي اسأل نفسك كام سؤال بسيط. هل المشكلة بتظهر في نقلة معينة فقط؟ هل بتظهر عند السرعات العالية؟ هل بتحصل وانت بتنزل نقلة؟ هل في صوت طحن أو طقطقة؟ هل في اهتزاز أثناء السير؟ كل التفاصيل دي بتساعد الفني يحدد السبب الحقيقي. وما تغيرش أي قطعة قبل ما تعرف السبب الحقيقي للعطل، لأن ناس كتير بيغيروا طقم كلاتش كامل وفي النهاية بيكتشفوا إن المشكلة كانت في جزء تاني. وفي النهاية الجير العادي نظام قوي جدا لكن بيحتاج استخدام صحيح وصيانة منتظمة. ولو لاحظت صوت غريب أو صعوبة في النقل أو خروج الجير من الغيار ما تستناش لحد ما المشكلة تكبر، وافحص العربية بدري وحدد سبب المشكلة، لأن الإصلاح المبكر دايما بيكون أقل تكلفة. ولو الحلقة عجبتك اشترك في القناة وفعل الجرس، واكتب لي في التعليقات هل واجهت قبل كده مشكلة في الجير العادي وإيه هي العلامة اللي ظهرت عندك. شكرا لمتابعتكم واستنونا في حلقة جديدة إن شاء الله.